لازم نكمل على طول. الساعة مش مظبوطة. تفتكر تقدر تركب العجلة دوارة يا لما تكون مقفولة؟ أظن لازم نروح الناحية دي. عدي الشارع. يجري. هما بيجددوا المنطقة دي. هتبقى حلوة أوي لما تخلص. أظن قربنا نوصل. خلاص قربنا. خلي بالك من الحاجات اللي ممكن تقع. العجلة دوارة مش مقفولة. في محلات كتير مقفولة هنا. أماكن كتير في المنطقة دي مقفولة. يا رب العجلة ما تكونش مقفولة برضو. You hate me and I hate you. But I love you. I love you too. لو رحنا الناحية دي المفروض نشوف العجلة. بصوا هي هناك العجلة. واو. لازم نروح الناحية دي. ازيك يا حبيبي؟ We have to go around. It's still running. تعالوا نوصل هناك ونشوف. مش عارف بيقفل الساعة كام. شفته على جوجل مابس بس نسيت. أنا رايح بس عشان العجلة هناك. أيوة بس كده رايح. دي مش ساعة، دي عجلة. أظن نقدر نركبها من هناك. شكلها لذيذ. People look excited.
الناس شكلهم متحمسين. بعدين حياته جنب بعض بيتحركوا. شايف بيلفوا ببطء دلوقتي. تاكل ايه ده؟ عندهم عصير برتقان. نفسي في عصير برتقان. يا باشا عندك عصير برتقان؟ No. را. يلا نشرب كولا. كولا كولا كولا. انفاق مياه بيض مغري أوي. 저기 바다 있네. 저기로 갈 수 있나? 갈 수 있는 것 같아요. 응? Next time. Really? Oh yeah. 가볼까? 저 동상이랑 저 관람차 있는데 보트 트립도 있긴 해요. 근데 보트는 굳이 탈 뭐 사람마다 다르겠죠? 저기 가가지고 ده البحر الأسود جامد فعلا. فعلا حاسس بإنه البحر الأسود كده المفروض يبقى جامد كده، بس الصوت بيبقى أزرق. دلوقتي فعلا شكله البحر الأسود.
يلا نركب العجلة. يا ركبناها. واو عالي. عرفنا نوصل للقمة. واو. ازاي كلب؟ في مطاعم أوزبكية كتير هنا. من المطاعم اللي جنوبية تركيا موجودة في كل حتة، وأوزبكيا كمان مش قليلة. الحاجة الحلوة إنهم بيفضلوا فاتحين للمتأخر. السلام عليكم. ايه المكان ده؟ بيتزا.
سلام. أيوة. بيكاتشو. هابي. Hi, Togi. Bye, Doggy. Hi, Pineapple.